يا ذا الأسماء الحسنى يا خالقنا غفرانا نسألك وأنت الأسمى نأمل عفوك سبحانه. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فإن الله عز وجل تعبدنا بمعرفة أسمائه وصفاته. قال جل وعلا: ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. وأخبرنا النبي صلى الله عليه وسلم أن معرفة المسلم لأسماء الله عز وجل وصفاته وإحصائها وتعبد الله بها ودعاء الله عز وجل بها سبب لدخول الجنة. فقال صلى الله عليه وسلم: إن لله عز وجل 99 اسما 100 غير واحد من أحصاها دخل الجنة. وإن من أسماء الله عز وجل الحسنى اسمه الرقيب، فالله عز وجل سمى نفسه بهذا الاسم، وقد ورد هذا الاسم العظيم في كتاب الله عز وجل في 3 مواطن. جاء في سورة النساء في قول الله جل وعلا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. فختم الله عز وجل هذه الآية بهذا الاسم العظيم، فبدأها بالأمر بتقوى الله عز وجل، ولا سبيل إلى تقوى الله تعالى إلا باستشعار رقابة الله عز وجل: إن الله كان عليكم رقيبا. وذكر الله عز وجل هذا الاسم العظيم في سورة المائدة في هذا الحوار العظيم بين عيسى بن مريم وربه جل وعلا، إذ قال الله: يا عيسى بن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال: سبحانك، ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب. ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد. وذكر الله عز وجل هذا الاسم العظيم في سورة الأحزاب، فقال جل وعلا لنبيه صلى الله عليه وسلم: لا يحل لك النساء من بعد ولا أن تبدل بهن من أزواج ولو أعجبك حسنهن إلا ما ملكت يمينك وكان الله على كل شيء رقيبا. فالله عز وجل من أسمائه الرقيب، والرقيب هو الذي يراقب عباده سبحانه ويحيط بهم ويعلم سرهم ونجواهم ودواخلهم وخوارجهم وعلانيتهم، ولا يخفى عليه شيء من أمرهم سبحانه وتعالى، وهو صيغة مبالغة كصيغة المبالغة في عليم من عالم. فالله عز وجل رقيب على عباده مطلع عليهم سبحانه وتعالى. ومن لوازم هذا الاسم العظيم أنه سبحانه وتعالى حفيظ، فهو عز وجل يحصي أعمالهم، وسيجدون ما عملوه يوم يلقون ربهم سبحانه وتعالى، يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا، ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. فالله عز وجل حفيظ يحصي سبحانه وتعالى ولا يضيع عنده شيء سبحانه وتعالى. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأتي بها الله إن الله لطيف خبير. فمن لوازم هذا الاسم العظيم أن الله عز وجل حفيظ، ومن لوازم هذا الاسم أن الله عز وجل لرقابته على عباده تكون معيته الخاصة لعباده المؤمنين،
نصرا وتأييدا وتمكينا وتثبيتا، يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. ومن لوازم هذا الاسم العظيم أن الله عز وجل سميع، فيحيط سمعه جل جلاله بكل المسموعات، وبصير، فيحيط بصره جل وعلا بكل المبصرات، وهو سبحانه وتعالى لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء، وهو الذي يرى دبيب الذر في الظلمات فوق صم الصخر، وسامع للجهر والإخفاء بسمعه الواسع للأصوات، وعلمه بما بدا وما خفي أحاط علما بالجلي والخفي. هذه إضاءات حول اسم الله الرقيب. فإذا تعبد العبد ربه عز وجل بهذا الاسم فإنه يثمر له عدة ثمرات، ومن هذه الثمرات أولا مراقبة الله عز وجل، فتراقب الله تعالى في سرك وعلنك، لأن الله عز وجل رقيب عليك، وتراقبه سبحانه وتعالى في ليلك وفي نهارك، وفي خلوتك وفي جلوتك، وتحفظ سمعك وبصرك، لأن الله عز وجل يراك إلى ماذا تنظر وماذا تسمع، ويرى سبحانه وتعالى ما في قلبك. إن الله لا ينظر إلى أموالكم ولا إلى أشكالكم، ولكن الله جل وعلا ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. أيها الأحبة الكرام، إنك إذا آمنت بهذا الاسم العظيم فإنه أيضا يثمر لك سلامة القلب، لأن القلب السليم هو ذلك القلب الذي سلم من كل شهوة تعارض أمر الله عز وجل، ومن كل شبهة تعارض خبر الله عز وجل، ومن كل محبة تزاحم حب الله تبارك وتعالى. فليس في قلب المؤمن الذي يؤمن بأن الله رقيب على سمعه وبصره وقلبه، ليس في قلب المؤمن إلا الله جل وعلا. إن الإنسان إذا آمن بالله عز وجل رقيبا عليه تدرج في مدارج العبودية حتى يصل إلى مرحلة الإحسان، أن تعبد الله عز وجل كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. إن مراقبة الله عز وجل الرقيب تجعل العبد يكف نفسه عن معاصي الله، ويتقن في طاعته لله عز وجل، مستشعرا أن الله يراه. إذا ما خلوت الدهر يوما فلا تقل خلوت، ولكن قل علي رقيب. ولا تحسب أن الله يغفل ساعة، ولا أن ما تخفي عليه يغيب. ألم تر أن اليوم أسرع ذاهبا، ألم تر أن اليوم أسرع ذاهبا وأن غدا للناظرين قريب. استشعر نظر الله عليك، وراقب الله الرقيب. فإن الإنسان إذا علم أن أحدا من الخلق يراقبه احتاط منه، فكيف وقد حذرنا الله نفسه، ويحذركم الله نفسه، وإلى الله المصير. إذا ما خلوت فاعلم أن الله عز وجل يراك. إذا اختفيت عن أعين الناس فاعلم أن الله عز وجل معك. إذا خلوت بريبة في ظلمة والنفس داعية إلى العصيان فاستحي من نظر الإله وقل لها إن الذي خلق الظلام يراني. أسأل الله أن يجعلنا وإياكم ممن يعظم الله ويجل الله عز وجل ويستحي من الله تبارك وتعالى، وأن يوفقنا لصالح القول والعمل، والله تعالى أعلى وأعلم. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.